نحنا سدت كنوص خلنا أنا 10 عامات تقميدا من مكي جوركن أجل محزاجن كل 3 عامات سريحة بوتها جزيئة جزا سريحة هننزل بالجزا وكيا سريحة قال أجل أنا جنز كل عامات جنزبي أبي كم تقول هو كمان عيفلتن نبيت سوي يقولني رد أمنيرة بيت سوي تمليسهم أبي أجر كيت جنزبكي كم بزي عامات كيركس منهم زي بالكي أجل محزاج كذا مالك عامات يا عامات كذب جزا سريحة نسخت هاي أتقبل اللخي جندوم زخل عامات ورح نعاقدكم نبيت سوي تردد أني حياة نوع على ون حد نقص تخيلي أنا تمليسهم تزرد أخايوم سبك 5 جيركم وأشكا خلو كأخاني مجمرة هيوتنا كلوت إن حرقينا كبرات حواتي نبيت سب جبرنا له جاما جزء أخور جزء أخو كلام جزء أخو زيخوانا كاب سدت كنو كاب عدنا سدت كنو خلنا مالتيو سدتنا في أنا ويكع عدنا حواتنا عرفتنا جريفنا نسدت كنو خلنا دسي لنا يخوانا سدت كنو خلنا نمتعبا سدت وزلهم أها كم زي جبر خندوزي جنزة من حيث أصار كهنا خندوزي جنزة وعمل تساريحة خندوزي جنزة أور تساريحة كم زي لبوتها جزية كم زي لجزا كسرحية ويكعني ممكن حاجة زي ويكعني فرماز خوت ويكعني خوانا درجة خوتية إلي لقينا عد يكملس عد كسلزي كاب عدي نفس الدت نوت كاب عدي نفس الدت نهار المهنيات نلوت أيو تمام Ambassa Sarawa Banawa Kesa Sarawa Sarawa Banawa Alde Salala Alde Salalo Alde Salalo Alde Salalo سلام أمن العالم تركون يشانالي فتوات كبران انتخاتاتلتي كمي تخونو كل سلام اكزابير مسكن بوغني صبوا الله نسخاتكم وين ببزلهم هو سلامكم بزح ترف كللي بعلتم التسفعية انكو عدما ناشانالي بسلام مزاخهم دقع بيت واي معاري نلو ما عندي حيزلكم زمزاخو فيديو خاعة كمتي تريقو زلهم هاننزب بالجازا عبيد كتصب بقونات زيسي سدتني حافتنا أساري حتى خبار كلا سبيع من داون أي أمنا بايزوي سدت وتخلها 10 عامات 10 عامات نيزرع خايخان أكل 3 عامات كنت صرحة خليها ما عند أخشت قبلها زنتك على ما خاتجيرها أكل عامات كنت صرحة خليها مالت يوجين نقل رد أخو نقلش أما جزء أخو نقل خدان جزء أخو تزيلكم أنا كعسر تعمد كيرا من ميجوركي نافيجيركيو أيوه نافيجيركيو متس ككل بالعديد سرح نسخيخي ككل بالعديد سرح نسخيخه تجنزل حزي تحدث بشحب خلتش حك سرح خلو اتمنى زي جوركي الجزالة دمو اتي كمان بالعلي سريح جنزل زوت سوق أيوه جندمو جنزل نيزز حيخني التحزة حزنا أمنت زاور حزي عند حساريح خمواسي نامن تسدوا لهم نمن تولهم تتهوز لهم ساكن هاي قبر له نمدأهم تهوز لهم لكم وش تخم فتشوا مالتي أو كومنت واي تعدلكي خندزي عمت جاركس جزا سرحي أمها عزيز مسل جزا أنا خندزي عمتي من مي بالليل نبيت أسوي رد نيرة بيت أسويك عبيني تسرح خيو قال لما حزخت مجمز أكو خمس جيراي ولني تأيها قدر الكاتجنا سلازي كبرات حواتي قدامي نجر ولا من بيت سكر رأخت جنزة عمت كايو عمت نايز عمت كايو بان كوف نايز بالكايو عم جرش إنها ورمز كذا وحط من ما يجبر الكان بقى أما كافت جنزة تسرح وبالعلي ناي عمرو بقى تيمي خلكم عمرو 5 صفحة بدكم تحاسبوا لهم قال لكم كم عدة وتخلهم أنا حزك عدة وتخلهم مالتيو جزا لي مثلا علامة يعني راتني وي بيت سوي جزا له وي بعراي جزا له وي كلام جزا له ما يملك نيرة كنت عمت كسرحية ولكم جازة كنت عمت جازة كسرح ليكو أيوه ويشعس $250 يسرح نيرة دوموزي 3 نيرة أما نيتو أمانو مالتيو 3 مدى حالي يخدش شو منتن يعني راه مجمرة كسرح لهم اليوم مجمرة عد عارك متخلهم كل التورحي بنزع كفريس لزي خفلكو بنزع لازم مزعه ناكل تورح نبي رأيه دحر خل تورح لو محل لو موز جميرة خلتش حشو ما انتي 3 4 ناري تصرف ناس لزي خير انت نيبل معادتي إلنا
مجمر أنا كعدك وتخلهون ما نملي خنا نعرسي بتشا على ما نيرن جزاني مسرح بوتاني مجزاء كوا حليفون كال نسود يرمو كال على ما ونيرن أيو سلمو أسيلو مالت لذي أنا كمان بلعلي جنزب سلستخفلني أي خوني كمان بتحت زخفلني جنزب أنا مالت جنزب بزح خفلك خلص تنعقد جنزب تزجزع وحتكون تنعق أيها نيش جنزب نحرز خفلك هاجن بنام بجير كاسلت فوت نايت جنزب سلتستمعرو أما على إخاته علوم مالتي أنا كبرت حواتي تحولكم دليا وزي حززي نحنت محزين ديو نحنت محزين أفسدت كوين هذا زرحته جزايو مالتي كبرت حواتي أنا تحولكم يفتو نايوشت فينيشينج زي بورد قلم كوارتز زي جيبسن سيراميك كندي كم زودك نقرأكم يوم مالتيو حيث خاطر كن أفينيشنج بزيحن ناي فينيشنج خن دايود إن لكن حسام نزح حزكين نقرأكن كوارتز قلم منهم زي حز برجة تلاميذ تري لكن كوارتز قلم يبهد كوارتز قلم تاي مالتيو إن من تاي تك من زبل دمو نملك عنا كباريو نملك بتعميد السبل كالك عني صحي قري بقليلو عيد قعنا تجزه بتهلي معرفته هاي نتجزه من دق أفيتو كارت استجرمو قال لي زحينا قري عيد قعي مالتي حدا خلاك عني كاكل بعلمه وبات إنه هو عم دسي لك قنج أيوم بقال لي وين رسحته يحزن أي رسحن حرفه في لزهنا أي رسحن مالتي نزي كارت قال ما زحي زجزني خنديني انتيلنا كل تشحي 300 كلتاش حن سلسة ميتنيو نتاوزن هاقو ما مالتي نتاز راح موز على هاقو ما نعاقل تشحن سلسة نحنتو كارتزو ما مالتي كاوخ علي إذا حنتي كلتاش حن سلسة واقعسي نخن دي مترو تلمس تلكمني نسلسة مترو تلمس سلسة مترو مالت نقوم سلسة نقول نسلسة بكاريخ عني سلسة كراوح سلسة تشعة ديز متزلو تشعة كاري المزقلو مالتي بكاري تشعة ويكعا سلسة بسلسة بطعمي قونجو نحرو خينو اتي مولئي تستعمل بسمينتو استلمز اما جمرا قونجو جيران تسريحو مودمو من هالوات كا 10 كاري تسرحكم ايه خاليو جن تشعة كاري تلمز يا مالتيو كاوخ عني نتاتكم حزي هندي كاريو اقوم بدوان هندي كاريو حس هومو كاوخ عني واغا توصلو تخليهم ني صراحة دمو نتيجة السر مالتي نكاري تصارش ببخابي كفالي خلي بخابي ناقن تصارش نكاري مالتي يعني استخابي راس حمشتان تحاسي راح مسن حمشتان كن تصارش يوم بز حزل المزوه أنا دقع بيت واي كمزي كالي عني تشاكيو تشاك دومو نكاري مسيرو منا مساقحتهم 150 قرشي تشاك تاي مالتيو تلكمني نالواس افتي سالون تريو لهم زي صعدا استقلمن هي بلعلي عبزي أرزي أمانغو بيمن أمانغو هدمن زنيوت أرزي زوريا ملاش كمزي بورد زوريا ملاش بورد زغبرو نسو نكاري 150 قرشي يسرح نتاتكم كندي كاريو دمرغمو 150 بازحوا كاوخ عني كالي دومو مالتي تاي ارينالو قلميو قلم كعبزو عينت له قلم حزي بما يزحصبنا بما يزيحصبله بما يزيحصب مالت حزن عبنت دمت قبل خيس بما ينتحطي كايو سئلو خم برق ديلنا يقطرن لمصو ما يزحصو حزن السو بما ينخته بالكايو تحطي كايو بسبونج غيركا يلققالو بما يزحص مالت دمو ولا بشوف في كايو بما يحطي كايو ما عفرا بسبونج حطي كايو زي يلقق رصحته بتاع زخير مالتي ازي دمو اسكاوشي حمشتي اسكاوشي حشدشن اسكاوشي 4 ببوت يفراليو اتي زلق او دمو اسكاوشي مانتا ميتلو مالتي كالخ عمالتي كرات حواتي جيبسن مالت زي صالون دينيو جنزي بتشاكي تسرح نزت أرزو كالخ على بجيم لاي تسرح زي لهم وعينة حبر زي هلن قلت زبل جيم لايت مالتيو زي هد ميخو بيلا جزاي خون زرزرو اتي سلابو مالتيو بجملايت زورن نحرريهم نسو دمو نكاري 700 قرش بايزوي دنكيزة مريم من يزولكم دنكيزة تاي 700 قرش خيلا انا 700 قرشي السوقنا ديزاينو يتفناليو
ዲዛይኑ ይፈላለዩ ኩስ ኸውን ይኽእል ተወስኺ 150 ቅርሺ እምበይ ዲዛይኑ ይፈላለዩ ብትቕልል ዘለ ዲዛይን ግን ንስካብ 700 ቅርሺ ተባልኩም ኣለኹም 700 ቅርሺ ሕዚ ናታትኩም ሳሎን ክንደያ ኣባዝሕዎሞ ብ700 ቅርሺ ማለት እዩ እና ደቂ ዓበይቲ ወይ ከምዚ ይመስል እዚ ናይ ገዛ መስርሕታት ማለት እዩ ብጣዕሚ እዩ ክባር እዚ ናይ ሳሎን ጂፕሰን መስርሒ ቦርድ መስርሕ ብጣዕሚ ክባር እዘን ናይ ወሰናውሰን ደቀቕቲ ግን ቆናጆ እየን በቃ ዓቕምካ ትገብር ማለት እዩ እዚ ናይ ጂም ላይት ምናምን ዝበረስ ኢልካ ናይ ቂንጦት ወይ ከዓ ትርፊ ገንዘብ ተልኢካ እምበር መውላዝም ተገድሽን እዩ ሕዚ ህድም ድሕር ኮይኑ በተለይ ቪላ ተኮይኑ ኦኬ ህድም ተኮይኑ ግን ትማእኸሉ ቀለም ትገብረሉ ዙርያ ምላሽ ደግሞ ቦርድ ትገብረሉ በቃ ተወዲያ ታይ ጂም ላይት ተበለኒ ላይ ኣብ ማእኸል እኮ መብራህቱ ነ 3 4 5 ዓይነት ብሪሞት ዝበርህ መብራህቲ ትገብር መውላዝም ጂም ላይት ግን ዋላ ቢያንስ ሳሎን ክገብር የድሓነ ይተልኩም ደግሞ ጽምም ኢልካ ተዘይ ኮይኑ ግን ግዴታ ይኾነን ሓዝሪኹም ወዚ ጂም ላይት ይብልን ክጽብቕን ነው ስክሪያም ጎበርድ እንሄዎ ክጽብቕን ነው ማለት እዩ ኣብ ማእኸል ግን እዛ ተንጠልጣሊት መብራህት ወይ ከዓ ንብኽብ መብራህት ጌርኩም እስካብ 5 ዓይነት ዘብርህ መብራህት ኣሎ ብሪሞት ማለት እዩ ልክዕ ከም ጂም ላይት ትቆጽርዎ ትኽእል ኢኹም ሶ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዓረይ ክብራት ኣሕዋተይ ማለት እዩ ከምዚ መስል ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ከምዚ መስል እዚ መስል ገዛሪኩም ነው ናይ ማሓዛይ ክጽብቕ ማዓት እዩ ክንደይ ወዲኡ ንዘለሞ ሚሊዮናት ጂፕላስርን ላዕለ ዝወፀዩ እና ያው ተቕሑት ግን ከምዚ እዩ ዝግዛእ ኣሎ ዝሕዚ ግዜ ለኩም ክብራት ኣሕዋተይ እስካብ ቪድዮ ፍጻመ ዝተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገን ቆየ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ግበሩ ኣቀጻል ደግሞ ሓድሽ ነገር ተልዩ ዋጋ ሰራሚክ ሒዘልኩም ክመጽያ እምበር ዋጋ ሰራሚክ ቆንጆ እዩ ዘሎ ሓድሽ ነገር ተልዩ ደግሞ ጠይቃ ሒዘ ክመጽያ እንተ ናይ ኮርኒስ ናይ ጂፕሰን ግን ከምዚ መስል ናይ ፕላስቲክ ቦሎፎን ተለሊኹም ደግሞ بخالي ቪድዮ ክሰርሐልኩም እያ ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ ሰሰናይ ብጣዕሚ ዝፈተኩም ዝኸረኩምን ሓሳብ ርእይተኩም ደግሞ ኣብ ኮሜንት ጻሓፍለይ ليلو